زوينين. اليوم جبنا لكم واحد الشقة اللي رائعه، هاد l'appartement اللي كتواجد بمنطقة الساحل الشاطئ. l'appartement métrage ديالها 74 mètres carrés والثمن 54 مليون قابله للنقاش. على بركة الله، غنبداو كيف ديما من l'entrée ديال الشقه، l'entrée اللي جا en face مع الصالون اللي كما كتشوفوا معايا. هذا هو l'entrée ديال l'appartement. على l'entrée كاين الصالون اللي تبارك الله جا كبير، carré مربع، تبارك الله جا على l'entrée ديال الشقه. كما كتشوفوا معايا، الصالون اللي جا تبارك الله كبير جا على l'entrée ديال الشقه. غنمشيو من الصالون، غادي نمشيو للحمام الرئيسي ديال الشقه. هذا هو الحمام الرئيسي ديال l'appartement، الحمام الرئيسي ديال الشقة اللي هو هذا. غنمشيو ندخلو نشوفوه، كبير متيسع كما كتشوفوا معايا. l'appartement جات مشمشه صباح وعشيه. صباح كاينه من chambre ديال الوليدات، وفي العشية كاينين من الصالون والكوزينه و الحمام. هنا كاين واحد ال séjour اللي جا en face مع la cuisine équipée. كما كتشوفوا معايا، ال séjour اللي جا en face مع la cuisine، تلقاو الناس فين ياكلوا، فين تجلسوا، بعيدين على الصالون. كما قلت لكم، ال séjour اللي جا en face مع la cuisine. هنا la hotte، الفورنو والفران اللي كاينين disponibles مع l'appartement. كاين البالكون اللي عنده la vue على البحر، بالكون اللي كبير en face معاك غير الفيلات. كما قلت لكم، en face معكم غير الفيلات في هذه الشقة اللي باقا disponible في ال deuxième étage، الشقة اللي باقا disponible في ال deuxième étage. هنا كاين كما قلت لكم ال séjour ديال الشقه، ديال، عفوا، ديال ال cuisine en face مع la cuisine. هنا كاينه la chambre ديال الوليدات اللي تبارك الله جات carré مربعه. appartement فيها 74 mètres carrés، فيها جوج بيوت نعاس، صالون، كوزينه وحمام والبالكون، باقا disponible في ال deuxième étage. وكاينين عندنا métrage ات صغار، نفس ال design ديال هاد l'appartement. هنا كاين chambre parentale اللي فيها بلاكار تبارك الله كبير تيسع. هذه هي la chambre parentale، تبارك الله جات كبيرة تيسعه. بحر، بعيد على البحر تقريبا 10 دقائق على رجليك هاد الشقه. كما قلت لكم الناس الزوينين، نتمنى تنال اعجابكم هاد الشقة الرائعه. الى عجبتكم l'appartement اتصلوا بينا نعطيكم جميع المعلومات على هاد الشقه. غتلقاو الرقم ديالنا ديال الواتساب وحده ديال l'appel. مرحبا بكم وشكرا على المشاهده.